بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. أعزائي الطلاب، تحياتي لكم جميعا في لقاء متجدد من مادة Environmental Engineering. واليوم محاضرتنا استكمالا للمحاضرة السابقة اللي كانت عن الإندور إير إيكواليتي. اليوم حنتناول الإندور إير إيكواليتي لكن بنكهة جديدة، علاقة مستوى الرضا عن جودة الهواء الداخلي واستخدام أجهزة التبريد والتكييف في المنازل. وحنشوف في هاي المحاضرة مدى العلاقة الإيجابية بين استخدام الإير كونديشنينج والهيتينج والتأثير السلبي لهاي المسألة. طيب، في إيش ممكن نستخدم الإير كونديشنينج في حياتنا؟ وهاي مش من باب الدعاية لتخصصكم، لكن التخصص عظيم جدا فاد البشرية. الإير كونديشنينج is largely used in a building، في المباني، في البيوت، في الكوميرشال بيلدينج، المباني التجارية، وللأغراض الصناعية الاندستري بيربوس. من بعض الاستخدامات للريفريجريشن أو التبريد ممكن نستخدمه في البتروكيميكال ريفايننج، المصانع البتروكيماوية، في الستيل اندستري، في السبيس اندستري، في المجال الطبي والحقل الصحي. خاصة اليوم نتكلم عن الفاكسين، وإنه بعض الفاكسينيشن التطعيمات لابد من الاحتفاظ فيها في درجات برودة منخفضة جدا. ممكن نستخدمه في الفود اندستري لأنه بعض الصناعات الغذائية بحاجة إلى درجات حرارة منخفضة. ممكن نستخدم في الانرجي سيكتورز، خاصة في جزئية الهيتنج بامب. ارتفاعها الملحوظ ممكن يؤدي إلى تدمير المنشأ، وبالتالي لابد من الوصول إلى نوع من الأوبتمايزيشن في درجات حرارة منطقية. في الليكويد نيتروجين جازز، في الانفيرومنتال، في البابليك وورك والاكتيفيتي. طيب، واحدة من الدراسات اللي أجريت على مستوى العالم أفادت إنه مستوى الوفيات على مستوى العالم انخفض، خاصة في الأيام الحارة. ولما بتكلم عن الأيام الحارة يعني درجة حرارة فوق 32 درجة مئوية. الباحثين لاحظوا إنه حوالي 80% من الانخفاض وصل ما بين ال 1900 وال 1959 ولا 2004، وهي الدراسة كانت على مستوى أمريكا. وين المشكلة؟ لما بترتفع درجات الحرارة لاحظوا أنه كبار السن والأطفال هم أكثر فئات تأثرا من هاي الارتفاع، وكان في حالة من النفوق أو الموت بين صفوف هؤلاء الفئات. لذلك معظم الدول المتقدمة ارتأت أنه تعمل لهم نوع من الشلتر، اللي هو أماكن حماية، بحيث أنه لما ترتفع درجات الحرارة كانوا بينقلوهم على هذه الأماكن من باب أنه يزودوهم بدرجات حرارة منخفضة، يعني ما بين 22 ل 24 درجة مئوية هاي الأماكن، بحيث أنه هذول الناس ما بيتأثروا من الارتفاع في درجات الحرارة. لذلك هاي الدراسة أكدت على أنه استخدام الاير كونديشنينج كان له دور مهم جدا في أنه إحنا خفضنا معدل الوفيات في صفوف هاي الفئات، خاصة كبار السن والناس عندهم الأمراض مزمنة. دراسة أخرى أشارت على أنه المملكة المتحدة بريطانيا خسرت تقريبا قرابة 16 بليون يورو، تمام، بسبب ارتفاع في درجات الحرارة. طيب، وبناء عليه تمام صار في نوع من التوجه عند كثير من الناس إنهم يستخدموا الاير كونديشنينج في بيوتهم. لذلك في إحصائيات كانت بتقولنا إنه لعند العام 1990 على مستوى الصين اللي هي أكبر دول العالم تعدادا في السكان، كان عدد الناس اللي بيمتلكوا اير كونديشنينج في بيوتهم لم يتجاوز 1%. لكن إذا بدنا نقارن في عام 2900 نتكلم عن فقط فترة قصيرة جدا، أصبح 100% من سكان الصين بيمتلكوا الاير كونديشنينج. طيب، هذا على مستوى الصين. طيب، على مستوى بقية العالم أفادت دراسات إنه تقريبا 72.13
بليون يورو أنفقت في عام 2012 لشراء تقريبا 128 مليون اير كونديشنينج على مستوى العالم بيعت. وهذا يعني بيعطي انطباع قديش انه كان في توجه عند معظم الناس لامتلاك هاي الاجهزه في بيوتهم. وهذا يعني طبعا رقم كان بيقول لك انه توقع الدراسه بتقول انه حيزداد ليصل ل 82 بليون في 2017 بزياده 13.4. طيب هذا على مستوى البيوت. طيب على مستوى السيارات الدراسات بتقول انه الموبايل اير كونديشننج اللي موجود في السيارات اصبحت جزء لا يتجزأ من السيارات الحديثة. لذلك في عندنا تقريبا الان 700 مليون موبايل اير كونديشننج موجودة في السيارات والباصات في العالم. طيب الآن كل هذا يعني الجزئية اللي بنتكلم فيها عن أهمية الاير كونديشنينج ومدى توجه معظم الناس لامتلاك هذه الأجهزة. لكن الجانب السيء في الموضوع إنه وجود الاير كونديشنينج عمل بدي أقول سلبيتين أو مشكلتين بتواجه العالم. المشكلة الأولى اللي هو استهلاك الطاقة الكبير جدا المصحوب بوجود هاي الأجهزة في المنازل. والجزئية الثانية اللي هو وجود الغازات المستخدمة في الاير كونديشنينج زي الفريون والسي اف سي. تمام. وبالتالي هدول نوع من التشالنجز اللي بيتطلب منك كطلاب هندسة تبريد وتكييف إنه دائما نتطلع لتطوير الأجهزة بحيث إنه نتغلب على هاي المعضلتين إذا أردنا إنه هذا السوق يستمر في التصاعد. طيب إيش تأثير ال HVAC على الإلكتريسيتي كونسومشن؟ الدراسات بتقول إنه 5% من استهلاك الكهرباء في العالم بيروح بسبب استخدامنا للاير كونديشنينج. وطبعا هاي النسبة قد تزيد وقد تنقص من بلد إلى آخر اعتمادا على اختلاف درجات الحرارة. المناطق الحارة جدا حتستخدم والباردة ممكن تستخدم التدفئة. وبتعتمد على مستوى التطور الاقتصادي، الناس معها فلوس أو ما معها. طيب النقطة الثانية، بما أنه معظم دول العالم الفقيرة ما بتمتلك، خلينا نركز على الدول اللي عندها. فبنقول إنه في أمريكا مثلا 14% من استهلاك الطاقة كان له علاقة بوجود الاير كونديشنينج، و40% من استهلاك الطاقة في خاصة في مومباي في الهند كان مرده إلى وجود اير كونديشنينج في المنازل. التشارت هذا بوضح هاي المسألة باكثر انه الجلوبال ديستريبيوشن اوف ريفريجريشن سيكتور الكتريسيتي كونسومشن عندنا تقريبا في الاندستريال 15.4 من استهلاك الكهرباء مرد الى وجود الاير كونديشنينج. في المنازل حوالي 45%. والمصادر الاخرى او المصادر الثالثه 39.6. طيب لو انا بدي اجي اطلع الان استهلاك الريفرجريشن سيكتور consumption with other sectors، تمام، حشوف انه 17.2 من عشرة فقط من استهلاك الكهرباء كان مرده الى الاير كونديشنينج، بينما ترانسبورتيشن والاجريكلتشر والريزيدنشال الى هذا. وهذا بيعطيني انطباع على انه في استهلاك كبير جدا للكهرباء. هذا توزيع الكهرباء الاستهلاكي المردوده لاستخدام الاير كونديشنينج على مستوى العالم. والارقام اللي تحت او المصطلحات اللي تحت لبعض دول العالم، يعني الان اي ام اللي هي نورث امريكا والباسيفيك والويسترن يوروب الى اخره. وهنشوف انه معظم الدول اللي استهلكت طاقه، تمام، كانت في النورث امريكا واللي هي الباسيفيك، البحر الباسيفي، تمام، ثم الاتحاد الأوروبي، بقية العالم يعني اللي هي في اللون الأحمر في آخر الفئات. طيب بما انه الاير كونديشنينج بيستهلك حوالي 17% من الجلوبال الكتريسيتي كونسومشن، وهذا اللي شفناه. طبعا ايش بترتب على الجزئيه؟ بترتب على انه الاميشن ريت للسي او 2 حتزيد، وبالتالي هذا حيكون له علاقه بجزئيه الانبعاث الحراري او الجلوبال وورمينج ايشيو. وبالتالي الان القصه حتتدحرج تلقائيا لانه الاير كونديشنينج
is expected to play an increased role in climate change وincrease في الambient temperature. طيب المنظمة الدولية المسؤولة عن متابعة الانبعاث الحراري أو زيادة درجة الحرارة ال IPCC تمام، قدرت لنا على إنه استهلاكنا أو استخدام ال residential air conditioning في الصيف أدى إلى ارتفاع projected to increase يعني 13% 13 مرة أو 13 ضعف بين عام 2000 ل 2050 وحيزيد 30 ضعف في عام 2100 طبعا، وهذا بيعطيك انطباع قديش حيكون في عندي زيادة انبعاث في CO2 والأذر جازز وزيادة التلوث الهوائي على مستوى دول العالم، ويمكن هاي هي الجزئية اللي بركزوا عليها. طيب ايش تأثير تاني بالإضافة لاستخدامها انه القسم الآخر اللي هو المواد الغازية المستخدمة في تركيب الاير كونديشنينج زي الفريون وغيره تمام، هذا يعني أدى إلى انه هاي الريفريجرانت الجازز تمام تعتبر مواد سامة، مواد قابلة للاشتعال، وبالتالي هي تعتبر مواد خطرة على صحة الإنسان. بالإضافة للعامل البيئي أو النظرة البيئية إنه استخدام هاي المواد حيؤدي إلى إنه يؤدي إلى تآكل طبقة الأوزون الموجودة في الستراتوسفير اللي هو بسموه the ozone depletion potential OPD، وإلى علاقة بالجرين هاوس جازز اللي هو global warming potential GWP، وهدول المؤشرين بيستخدموهم كدلالة للمعرفة إنه بيراقبوا كل سنة مدى الارتفاع في هدول المؤشرين أو مدى الانخفاض لمعرفة هل نحن نسير باتجاه الصحيح أم باتجاه العكسي. طيب إيش هو الأوزون ديبليشن بوتنشال اللي هو OPD؟ إحنا بنعرف إنه معظم الغازات المستخدمة في التبريد والتكييف بتحتوي على كلوراين أو برومين يعني الهالوجين، وبالتالي هيؤدي وجودهم إلى أنه يكسر طبقة الأوزون أو الأوزون زي ما احنا شايفين في المعادلة أنه الكلور أو البروم مع الأوزون بيؤدي إلى تحلل الأوزون إلى مركب الأكسجين ومركب آخر وخليط من الأكسجين والكلور. هذا المولكيول اللي هو ClO تمام يعتبر unstable من ناحية كيميائية مش مستقر، وبالتالي بضله يستمر في انه يخوض تفاعلات ويدخل في تفاعلات كيميائية جديدة حتى يقضي على جميع مركبات الأوزون المحيطة به. طيب الآن أنا كيف بدي أعرف إذا الإميشن ريت أو الانبعاث لهي المركبات بزيد أو بقل تمام؟ فراحوا أوجدوا لنا اللي هو OPD اللي هو مؤشر الدلالة على كمية الانبعاث من هاي الغازات، وبالتالي OPD عبارة عن ريشيو لمدى تأثير الأوزون أو تأثير الكيميكال كومباوند على الأوزون مقارنة بمواد معروفة بالنسبة لنا. يعني أنا بعرف إنه CFC له تأثير على الأوزون، ممكن أقول إنه تأثيره الOPD بتاعه واحد. الآن بدي أشوف بقية المواد قديش ممكن يكون تأثيرها وأقارن مقارنة بهاي. مثلا الOPD للCFC 11 واحد by definition. طيب other CFC تمام والHSCFC بتتراوح من 0.01 ل 1، وبالتالي هذا بيعطيك انطباع انه هاي المركبات اقل خطورة. الهالونز تمام تقريبا بتصل لعند 10 اللي هي زي ما قلنا قبل شوي الكلور والبروم وغيره. طيب الكربون تترا هيدروكلورايد بيوصل ل 1.2، الميثيل كلوروفورم بيوصل ل 0.11، والاتش اف سي تمام تقريبا زيرو، وهذا يعتبر من افضل المركبات اللي ممكن تستخدم في اجهزه تبريد التكييف وما يكون لها تاثير على الاوزون، لكن حنشوف انه اسمه يذكر الان في تاثيره على الجلوبال وورمينج وانه بيساهم في ارتفاع درجه الحراره، وبالتالي وضع كماده محظوره بناء على اتفاقيه ريو دي جانيرو والكيوتو بروتوكول.
طيب المؤشر الثاني اللي هو الجي دبليو بي اللي هو الجلوبال وارمينج بوتنشال، وهذا بقيس مستوى تأثير هاي الغازات على ارتفاع درجات الحرارة زي السي اف سي والاتش سي اف سي، تمام، على هاي الغازات. وبالتالي كيف أنا بنفس القصة هو عبارة عن مؤشر أو ريشيو مقارنة مادة بمادة أخرى، يعني الجي دبليو ولا السي او 2 تقريبا واحد باي ديفينيشن. المركبات الثانية زي السي اف سي 12 والسي اف سي 11 بوصل 8500 و5000، وهي مؤشرات كبيرة جدا تأثيرها سيء على الجلوبال وورمينج، تمام. تقريبا يعني هذا الشق الأول. الآن بدنا ننتقل للشق الثاني على على تأثير ال HVAC على الاندور اير كواليتي، ونشوف ايش بده يطلع مع كل محاضرة. يكون أشوف إيش المشاكل اللي إلها علاقة بالتخصص بتاعتكم. طيب there are several ways in which ال HVAC system can degrade indoor air quality. صحيح؟ ممكن، ليش لا؟ degrading اللي هو يعني يؤدي إلى سوء في جودة الهواء الداخلي. طبعا احنا بنحط السيستم هذا الاير كونديشنينج على HVAC على أساس يحسن جودة الهواء، لكن ممكن إنه في لحظات يكون سبب من الأسباب اللي تؤدي إلى بور إندور إير كواليتي. منها إنه إذا كان السيستم هذا هو اللي بيوزع الغبار والبكتيريا والألرجين لكل أنواع السكن، بمعنى إنه من وين بيأخذ الأوتدور سورس انتيك مع البليوتنس بياخذها وبوزعها على كل المبنى. إذا هذا يعتبر مشكلة. ممكن إنه يكون إذا كان زيادة الهيتينج أو كولينج زادت الحرارة أو الرطوبة أو الخفضة، تمام، هذا ممكن يؤدي برضو إلى ما يسمى بعدم الراحة الحرارية أو الثيرمال ديسكونفورم. ممكن يكون إنه الهواء اللي جايب لي إياه، تمام، إما رطوبة عالية جدا أو جاف جدا، وهذا بسبب الديسكونفورم، تمام. وممكن إذا كان عالي جدا ممكن إنه يرتبط بما يسمى بالمولد جروث اللي هو العفن اللي أو الفطريات في داخل المكان. طيب هاي بعض المشاكل اللي ممكن نشوفها إلها related to our system. air conditioning space feel too humid إذا كان عالي جدا. ليش احنا غالبا نستخدم الاير كونديشنينج؟ لتبريد الهواء cooling the oil أو keeping humidity at level that is comfortable for a human. هدول السببين اللي غالبا بنستخدموا الاي سي سيستم، تمام. لكن من الملاحظ انه many AC system are controlled based on temperature، بمعنى انه انا بدي الحرارة في داخل الغرفة هاي مثلا 18 درجة مئوية، كويس، لكن احيانا طبيعة الجهاز المستخدم بدل ما استخدم 1 طن مثلا استخدمت 2 أو 1.5 حصان، كويس، صار في نوع من الأوفر سايز. وبالتالي ليش؟ أنا بدي حرارة، الجهاز الأول ما كان ببرد، الجهاز الثاني ببرد، فصار لي أنا عملت نوع من الأوفر سايز، كويس، على أساس إنه أنا بعنيني إنه أنزل أخفض درجة الحرارة للوصول إلى حرارة جيدة. وبالتالي خلال تشغيله ل5 دقائق أو 10 دقائق وصلت للديزاير تمبريتشر اللي ممكن أنا بدي إياها. لكن هنا في عندي مشكلة تانية، but there is not enough time for humidity to remove effectively. إذا أنا اتحكمت في الحرارة صح، وصلت الحرارة اللي أنا بدي إياها، لكن الرطوبة عشان أصل إلها المسموح فيها، كويس، ما وصلت فيها، وبالتالي هذا ممكن يعمل عندي مشكلة. طيب الآن وين بصير المشكلة؟ the combination of low temperature، أنا انخفضت الحرارة، خفضتها وصلت ل 18 درجة مئوية، لكن ظلت الهيوميديتي عالية جدا، ما صار إزالة لبخار الماء الموجودة في داخل هذا المكان. هذا كان ب uncomfortable for occupants، وممكن يؤثر على negative affecting للإنتاجية productivity، تمام، خاصة في المناطق
اللي زي الكوميرشال بيلدينج، المكاتب اللي فيها أعمال تجارية أو الجامعات، وممكن يؤدي إلى مشاكل صحية تمام بسبب هاي القصة. طيب، مشكلة تانية العلاقة برضو بعيدا عن انخفاض الحرارة وارتفاع الرطوبة، ممكن يؤدي ذلك انه oversize heating and cooling equipment بهدف انه انا بدي اوفر في الطاقة كويس، وبالتالي بدي اشغله فترة زمنية. يعني انا بدي اشغله بدل ما اشغله 3 ساعات بدي اشغله ساعة، فهيك انا بخفض درجة الحرارة وبوصل للحرارة المرغوب فيها، وهيك بوفر فيه الفلوس. لكن هنا حتظهر عندي مشكلة تانية. However, oversizing also result in fluctuation in temperature. حيصير في اختلاف في درجات الحرارة بعد شوية، وحيصير في عندي صعوبة في التحكم في الرطوبة، وبالتالي هذا سيؤدي إلى عدم راحة، ظهور مشاكل، وقلة إنتاجية في المناطق السكنية. طيب ممكن مشكلة أخرى إنه الهواء إذا كان مش معمول له كاليبريشن تمام، وبالتالي أنا بدي معني بدرجة حرارة منخفضة لأنه الجو حار برا، لكن هذا الجهاز بيجيب كمية كبيرة من الهواء. الفان بتجيب بتسحب هواء كثير. هذا بيؤدي إلى إنه الثيرمال سنسيشن اللي هو الإحساس بالراحة الحرارية غالبا ناتجة مش عن فقط درجة الحرارة، لكن برضو عن الرطوبة. لذلك إذا تحرك الهواء أو كانت حركة الهواء في داخل المكان كانت كبيرة جدا too fast تمام، هذا سيؤدي إلى أنه صح في عندي cold air تمام، لكن برضو هتسبب اللي هو الانكمفورتابيلتي تمام. ناتجة من وين؟ ناتجة من أنه أنا ما زلت الرطوبة عالية جدا والهواء ما تخلص منها. طيب مشكلة أخرى إنه الدكت اللي هي المجاري بتاعت الهواء تمام، ممكن جاي منها رائحة كريهة unpleasant odor. إيش مصادر الريحة هاي؟ What is the source of unpleasant odor in the duct؟ ممكن يكون الرطوبة، الموسر. الرطوبة تراكمها أدى إلى إنه المولد اللي هو الفطريات بدأت تنمو تمام، أو الليجونيلا تمام بدأت تتكون، وبالتالي هيعمل نوع من الرائحة الكريهة. كل ما بشغل الاير كونديشنينج هيطلع معي هاي الرائحة الكريهة. ويمكن هاي من الأشياء اللي بلاحظها في السيارات لما بشغلوا الاير كونديشنينج أول 3 دقائق بتكون الرائحة كريهة جدا بسبب هاي القصة. طيب مشكلة ثانية when ducts are not properly sealed، ما بتكون معمولة كويسة، وبالتالي there is a chance that a small animal فار صرصور مات ودخل ومات في داخل مكان، وبالتالي كل ما شغلنا حتظهر هاي الريحة. طيب هذا كان إذا كانت المشاكل في السيستم نفسه، لكن ممكن تكون الريحة جاي من برا السيستم تمام، وبالتالي بسبب انه كان في تسرب في الداك تمام، وبالتالي او الكونكشن بين مجري ومجري ما كان جيد، وبالتالي دخل من الاوت دور الى السيستم نفسه. أو ممكن تكون الريحة جاية من برا المبنى نفسه، خاصة إذا كان السيستم محطوط في مكان غلط تمام. when the ventilation is not supplying fresh air effectively due to the poor balance between injection and extraction fan. يعني بمعنى أنه الهواء الداخلي والهواء الخارجي ما كان فيهم نوع من الموازنة، وبالتالي إذا كان الهواء اللي داخل أكتر من اللي طالع هاي مشكلة، إذا كان الهواء اللي خارج أكثر من الهواء اللي داخل برضه هاي مشكلة، وبالتالي في عندي أنا حتظهر رائحة كريهة. إيش المشاكل اللي ممكن تظهر بسبب هاي؟ نرجع مرة أخرى للسيك بيلدينج سيندروم ديزيز اللي بتظهر في هذا المكان، وسببها الهيوميديتي أو البكتيريا أو قلة الهواء أو عدم توفر في درجات الحرارة بالإضافة للبوليوتنز تمام. طيب
ممكن من الأشياء برضو اللي بتسبب هاي القصة اللي هي الاوتدور اير انتيك، يكون المصدر خارجي، يعني السيستم ما له علاقة، تمام، لكن الهواء اللي في حدود المنزل او المبنى هواء سيء، تمام. الاندور اير كواليتي بروبلم can be produced when contaminants enter the building with outdoor air. من وين ممكن يدخل؟ من الروف توب، اللي هو من خلال الانفلتريشن زي ما حكينا من تحت الابواب من بين الشبابيك، تمام. او ممكن يكون وين الاير فلو انتيك، من وين انت كنت حاط الفتحه اللي ممكن تشفط الهواء، تمام. هتكون قريبه جدا من مكان آخر، تمام، بيجيب رائحة كريهة، وبالتالي بدل ما يجيب هواء نقي بيجيب لك هواء معبق بالروائح الكريهة. كيف أنا ممكن أتحكم في هاي الجزئية؟ من خلال الاير فلتر. الفلترز غالبا بخلصني من كمية كبيرة، ما بخلصني من كل الملوثات، لكن بخلصني من جزء كبير جدا من الاوتدور سورس، من سواء كنت بتكلم عن الفي او سي او بتكلم عن البارتيكل ماترز، تمام، من خلال عملية منع دخولها. انواع الفلترز غالبا نوعين. فلتر اللي هو بسموه له efficiency فلتر من 10 ل20، وهذا غالبا ما بيكون كتير جيد. النوع الآخر هو الميديم efficiency، تمام، وهو غالبا بخلصني من 30 ل 60%، لكن مشكلة هذا الفلتر إنه بخلصني من كميات من البارتيكل ماترز مما يؤدي إلى تراكمها في الخارج. فإذا تراكمت في الخارج على الفلتر الخارجي، هذا بسبب اللي هو هيعمل reducing للاير فلو، بمعنى انه هيصير في عندي انه انا بس شغل الجهاز ساعة ساعتين ثلاثة على اساس انه انا ابقى اتحكم في درجة الحرارة، لكن الجهاز ما بعطيني الاوتبوت بشكل كافي، وهذا بسبب الفلتر. لذلك الفلتر كل فترة بده تغيير او كل فترة بده تنظيف. مشكلة أخرى لها علاقة بهاي الفلتر، بقول لي if dirt accumulate، إذا صار تراكم على الديرت على الدك أو على الفلتر مع وجود رطوبة عالية، تمام، يعني صار في ترسب للرطوبة، معنى ذلك إنه هاي الغبار مع الرطوبة حتصير رطبة جدا، والرطوبة هذه حتتكون اللي هو هتعيش الطحالب والفطريات، وبالتالي هتعمل لي اللي هو growth of microbiological contaminant.